هو انا لما اقول لك ان ده تابوت للملكه هكاوت زوجة الملك منتحتب الثاني مؤسس الدولة الوسطى، هتقول لي عادي وايه يعني؟ لا، هو مش عادي وما ينفعش يكون ايه يعني، لان اجدادنا الفراعنه ما عملوش اي حاجه كده من فراغ او اي حاجه ملهاش معنى. يعني مثلا على احد جوانب التابوت هتظهر الملكه وهي بتشرب وامامها مائده مملوءه بطعام، وركز وراها هتلاقي الخادمه الخاصه بيها بتصلح باروكتها. ايوه، احنا بنتكلم على باروكه من تقريبا من 4000 سنه، وامامها خادم تاني بيصب لها مشروبها التالي، وفي ايديها التانية الملكه بتمسك مرايه. وعلى الجانب التاني من التابوت هتظهر الملكه وهي بتحمل زهره اللوتس امام انفها، وبتغمس صباعها في وعاء للدهان. بيظهر امامها صندوق المجوهرات الخاص بها بيعلوه ويظهر منه منظر المجوهرات الموجوده بداخله. وظهرت بعض المناظر الاخرى اللي بتصور الحياه اليوميه زي حلب الابقار، والمزج بين تصوير المجوهرات والمرآة والدهان جنبا الى جنب مع اللوتس والابقار واللبن تشكل رمزيه واضحه للخصوبه والشباب والولاده وحتحور، إلهة الحب والجمال والخصوبة والموسيقى والأمومة. فهل بعد اللي عرفته عن كل التفاصيل الصورة دي إن برضه إيه يعني هو عادي؟ استحالة. فلو سمحت افتخر بإرث وحضارة وتاريخ بلدك وساهم في نشرها، وشكرا.